مرحبا بكم اليوم في l'espace Vicomte سوسة. اليوم جينا نعملوا في les journées Gemini باش نعرفوا اكثر بال produit، هي la fameuse Gemini اللي عندها les fans نتاعها partout. تعرفوا كرهبه نتاع camping، نتاع صيف، نتاع خرجه، وقيت باش العباد تزيد تعرف اكثر ال produit. موجودين لهنا في espace Vicomte سوسة le 14، le 15 و le 16 باش نجموا تشوفوا les couleurs disponibles وال modèle Gemini. كيما تنجموا تزورونا pour les autres modèles في حمام سوسة، agence العطيري Auto Service Suzuki سوس. مرحبا بكم.